بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام في لقاء يتجدد معكم دائما، نحاول نطرح فيه طرح أو نتكلم فيه عن موضوع ما بناخدش فيه وقت طويل، لكن إن شاء الله بنحاول نحصل فيه على نفع ويكون فيه إفادة إن شاء الله تعم على الجميع. ندخل على طول في الموضوع. النهاردة بإذن الله بنتكلم عن أثر ورد عن سيدنا أبو موسى الأشعري. الأثر ده رواه الإمام ابن أبي شيبة في المصنف عن أبي بردة قال: لما حضر أبا موسى الأشعري الوفاة جمع أولاده حوله وقال لهم: يا بني اذكروا قصة صاحب الرغيف. مين صاحب الرغيف ده؟ ايه قصته؟ تعالوا نعرف قصته. يقول سيدنا أبو موسى الأشعري: كان رجل في من كان قبلكم في بني إسرائيل، وكان هذا الرجل راهبا. كان هذا الراهب هذا على عبادة تامة، وعبد الله عز وجل عبادة تامة 70 سنة. 70 سنة بيعبد الله عز وجل وقاعد في صومعته. وكان في كل عام ينزل مرة، في بعض الروايات أسبوع وبعض الروايات بينزل مرة بدون تحديد، إلى المدينة ليقضي حاجاتها. بيجيب كل خزينه ويجيب حاجته، زي ما احنا دلوقتي كده بننزل مرة ولا مرتين في الأسبوع نجيب حاجتنا ونقعد، يعني نوع من أنواع التشبيه. ويخرج كل عام يقعد أسبوع أو يقعد حاجة يقضي حاجاته وما إلى ذلك. فخرج هذا الرجل ذات مرة فوقع نظره على امرأة جميلة أعجبته، فصحبها أسبوعا كاملا وظل معها طوال هذا الأسبوع، أعزكم الله. يعني سبحان الله، الراجل يعبد الله 70 سنة، نزل شاف واحدة. لأن احنا بنقول إن فتنة النساء دي فتنة عظيمة. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما تركت بعدي فتنة هي أضر على الرجال من النساء. وده مش إهانة أو انتقاص من النساء طبعا، لأ، لكن احنا بنقول إن في ميل فطري من كل طرف للطرف الثاني. هذا الرجل الراهب اللي عدى 70 سنة عبادة، لما شاف هذه المرأة أعجبت به، فظل معها 7 أيام طبعا في الحرام. لكنه فجأة رفع عنه الغطاء، يعني فاق من اللي هو ايه ده؟ ايه اللي انا بعمله ده؟ فندم ندما شديدا، حتى قيل انه تركها ومضى، فكان يخطو خطوة ويسجد سجدة. يعني خط خطوة ويسجد سجدة عشان يعتذر الى الله عز وجل ويتوب الى الله عز وجل من اللي بيعمله. وبلغ منه الجهد مبلغه، يعني بلغ قمة التعب وقمة الإعياء، لدرجة ان هو بقى يعني يمشي خطوة، بقول لك، ويسجد خطوة، تعب شديد جدا، وما بياكلش وما بيشربش، إلى أن أواه المبيت إلى مكان يأوي فيه 12 رجلا من الفقراء. كان في 12 راجل كده فقير ليس لهم ما يعولهم، وكانوا بيجلسوا في هذا المكان، وكان يأتيهم راهب آخر يعطي كل واحد منهم رغيفا. كان عددهم كام؟ كان عددهم 12. كانوا يجلسوا 12 2 وكده 10 يبقى 12، تمام؟ عشان موضوع العدد ده بيعمل لي مشكلة دايما. فجلس هذا الرجل، ظل يمشي إلى أن وصل إلى هذا المكان. فكان هذا الراهب بيعطي للناس دي كل يوم رغيف لكل واحد فيه. فجاء هذا الراهب في هذا المساء فأعطاهم 11 رغيفا، 12 رغيفا. فهو طبعا من ضمن القاعدين حسبه منهم فأعطاه رغيفا، لكن هو الراجل عامل له كده، هو الباكج بتاعه هم 12 رغيف. فطبعا الراجل الراهب بتاعنا لما خد رغيف أصبح واحد من الناس ما بياخدش رغيف. فصح هذا الرجل: أين رغيفي؟ فقال الراهب: ما بال رغيفك؟ أعطيتك الرغيف. قال: لا، ما أخذت رغيفي، أنا ما خدتش رغيف. قال: لا، أعطيتكم أرغفتكم كاملة، ولئن زدت عن ذلك لن أعطينك، لو كلمت كمان برضو مش هديلك. فالراجل ظل: أين رغيفي؟ كيف أبيت؟ لا، ليس عندي طعام كذا وكذا. فالراهب لما لقى الوضع كده أعطى للراجل إيه؟ الرغيف بتاعه. خد الرغيف بتاعه وراح للراجل اللي هو أحد هؤلاء ال 12 راجل فقير اللي ما أخدش رغيفه، وقال له: خد الرغيف ده. وبات طاويا، يعني بات وبطنه فاضية ما فيهاش أكل، فمات. مات، جه أجله، انتهى، مات. الموت ده ملوش ميعاد، ملوش وقت، ملوش علامات، ملوش مقدمات، خلاص مات. فلما مات جيء به ليحاسب. تعال عشان تتحاسب. فجاءوا بالسبعين سنة عبادة، ووزنت أمام ال7 سنوات أو ال7 ليال معصية وزنا والعياذ بالله، فرجحت كفة ال7 أيام أو أسبوع خطايا قصاد 70 سنة. السبعين سنة ما قدروش يقفوا أمام 7 سنين خطايا، أو 7 أيام معصية. خلاص كده الموضوع بقى انتهى؟ لا. فجيء بالرغيف الذي أعطاه الرجل وآثر به غيره، اتوزن قدام ال7 ليالي معاصي اللي هم غلبوا ال70 سنة، فرجحت كفة الرغيف. ايه ده؟ ازاي؟
يعني ازاي عقلا ومنطقا وكذا؟ اولا القصه اسنادها صحيح، رواها ابن ابي شيبه في المصنف، واشار ابن رجب الحنبلي في كتابه جامع العلوم والحكم لانها قصه صحيحه، فالقصه سندا صحيح عشان ما تبتديش تشكك فيها. طيب ازاي الكلام ده؟ تعقله ازاي؟ هقول لك 3 حاجات بس خليهم في ذهنك. اول حاجه، سيدنا ابو موسى الاشعري قال القصه دي امتى؟ وده صحابي جليل لا غبار عليه. قالها هو على فراش الموت. انت عارف وانت دايما الواحد في ايامه الاخيره كده، زي ما النبي صلى الله عليه وسلم في حديث العرباض بن ساريه اللي رواه الترمذي بسند صحيح ايضا، لما يقول العرباض: وعظنا الرسول صلى الله عليه وسلم موعظه بليغه ذرفت منها الدموع ووجلت منها القلوب، فقلنا يا رسول الله كانها موعظه مودع فاوصنا. عايزك تحط نفسك في نفس الجو العام كده، في نفس الاتموسفير. نفس القصه، سيدنا ابو موسى الاشعري لما يجمع اولاده وهو على فراش الموت ويكلمهم في النقطه دي، يبقى اكيد بيحكي لهم قصه صحيحه. دي اول نقطه. تاني نقطه، هل مقاييسنا احنا كبشر تصلح للقياس في كل حاجه؟ لا. ازاي؟ اقول لك. الحديث في الصحيحين: دخلت امراه النار في هره اطعمت حبستها، فلا هي اطعمتها ولا هي تركتها تاكل من خشاش الارض. ست دخلت النار عشان قطه. ايه قطه؟ حبستها، لا خلتها تاكل ولا جابت لها اكل، فدخلت فيها النار. طب ايه ده؟ قصه غريبه. طب شوف الاغرب منها: دخلت بغي من بغايا بني اسرائيل الجنه في كلب سقته. حديث في الصحيحين، يعني ما فيش غبار عليه، مفيش حد اختلف فيه ولا سنده ولا قدح فيه ولا قال ان هو حديث ضعيف ولا كذا ولا كذا، في الصحيحين يعني خلصانه. دخلت بغي النار في كلب سقته، كان بيعطش يلهث الثرى من العطش، فجابته وأطعمته، دخلت فيه الجنة. دي بغية. يعني ايه؟ عارفين يعني ايه من البغايا؟ يعني اعوذ بالله تتاجر بعرضها. كم مرة زنت؟ مرات عديدة. كل ده راح وجه ان هي سقط كلب. ده هي بنت 60 كده اصلا، وكلب دخلت في. ايوه. عايز تقول ايه يا عم الشيخ؟ عايز اقول لك حضرتك اولا انا مش شيخ. عايز اقول لحضرتك اول حاجة ان القصة بتاعت سيدنا ابو موسى قصة صحيحة. تاني حاجة ان مقاييسنا غير مقاييس الملك. ربما الراجل يعبد ربنا 70 سنة بدون اخلاص، الله اعلم. ربما يكون عبده بدون اخلاص. حسن الخاتمة ان هو ختم ليه بعمل صالح بالايثار. تالت نقطة وهي اللي عايز اختم بيها عشان ما اطولش، وهي اهم نقطة: ربنا سبحانه وتعالى بيغفر للعبد، بس الحق اللي العبد التاني عندك ده ده حق عند العبد. انت بقى اللي المفروض تحاول تستجلب السماح فيه. لما الراجل اثر الفقير التاني واعطاله الرغيف، دي مشكلة متعلقة بغيره مش بنفسه. المشاكل اللي بينك وبين غيرك حاول يعني تجيب يعني ترجع للي انت غلطت في حقه وتطلب منه الغفران والسماح، لان دي مشاكل متعلقة بالغير. دي مشكلة كبيرة. المشاكل اللي خاصة بنفسك، الذنب اللي انت اذنبته في حق نفسك، توب الى الله وربنا يسهل. بس عشان تقبل توبتك فيه لازم تستسمح وتطلب السماح والغفران من اللي انت غلطت في حقه. البغي سقط كلب، حق متعلق بآخر. المرأة اللي دخلت النار في هرة أذت حق يعني هرة، أذت روح تانية. الراجل الراهب أعطى لرجل تاني. تعاملاتك مع الغير هي المعيار، هي المقياس. رسالة خفيفة كده حبيت أقولها، أتمنى تكون الرسالة وصلت. إن شاء الله أشوفكم على خير في رسالة تانية. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.